اهلا بكم متابعين الكرام، معكم ابو باريس. أنا النهارده كنت قاعد في حالي، لقيت خناقه بتتعمل مره واحده، فقلت اشوف اللي بيحصل ده. رحت ماشي، دخلت عند الجيران، اتخفيت ودخلت عند الجيران، لقيتهم عمالين يتخانقوا ماسكين في بعض. قلت لهم اهدوا شويه كده، اهدوا، استهدوا بالله، في ايه؟ راح يقول لي انا عايز اطلقها. قلت له ليه؟ صالحوا بعض، ما ينفعش الطلاق. تطلقوا ليه؟ راحت الملابس عكشاني تاني وقالت لي انت ما تنفعش في التوسوسه، تعالى اطبخ. قلت لها ماشي، اوريكم اطبخ ايه. طاجن بطاطسوس، كوسات، جزروز، قرنبيطوز وفلفل، بصلوز. انزل بصلوز، بهارات، بطاطس صوص، نحط بهارات، جزروز، وهنحط البهارات تاني. البهارات ايه انا معرفش، اللي قدامك حطيه، اي حاجه ارميها. هي تطلع تقولي تطلع الاكله وحشه، مش تطلع وحشه. خدي مني بقى الطريقه دي. بهارات تاني، كوسات، قرنبيطوز، فلفل، ده تموز ولا منوز. بس كده خلص. هننزله الفرن، ومعانا هنا حواوشي. هنعمله كور عشان يسهل علينا، احشوا زي ما انا بحشي كده. كور كده لازم تعمل كور عشان يسهل عليكي بسرعه. دي جبنه، بيبقى بالجبنه حلو، عشان ما تقولوش انا بعك. بقى معانا صينيتين. البوتاص بتاعنا قرب يخلص، هنزلهم الفرن يتشووا كده مع بعض، يتشووا. وهنعمل سلطة زبادي. ناخد علبتين، ناخد علبتين زبادي عشان يبقى حلو. دي بهارات، وهنقلب. وده خيار، اوعى حد يحط لي طماطم، هي بالخيار. بس كده الحواوشي بتاعنا خلص اهو، مع البطاطس وسلطة الزبادي، ودي طماطم انا كنت عاملاها قبل كده مخللة. والطاجن بتاعنا خلص، اما اجري بقى اشوفها